Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la 6e année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 3. Donc aujourd'hui, nous avons la page 57 concernant la proportionnalité, le capital, l'intérêt et le taux. Donc on passe à la page 57. Donc j'apprends donc العلاقة اللي كتربط لو كابيتال مع لو طو مع لانتيغي. Nous avons déjà parlé على هذا الشيء في الحصة اللي فاتت ودرنا des applications. D'abord on va passer directement à l'exercice numéro 5. Un capital placé à 2,5% a rapporté 1500 dirhams. Donc هنايا شنو عندنا في لي دوني؟ دونك عندنا لو طو وعندنا l'intérêt. شنو اللي ما عندناش لو كابيتال. دونك au bout d'un an خلال سنة calcule le capital. دونك لو كابيتال هو لا كيسيون. دونك هنا pour calculer لو كابيتال غادي نجيبو العلاقة اللي كتربط لو كابيتال مع l'intérêt مع لو طو واللي كنحسبو منها l'intérêt annuel. Donc à quoi c'est égal? Donc l'intérêt est égal I. Donc l'intérêt est égal le capital multiplié par le taux divisé par 100. Donc on va faire un calcul d'abord. Donc on a on a اللي عندنا خصنا العلاقة اللي غتحسب لينا لو. Donc excusez-moi. Donc خصنا العلاقة اللي كتحسب لينا le capital. Donc le capital, donc est égal à l'intérêt annuel multiplié par 100 divisé par le taux. Donc غادي ندير واحد l'application numérique. Donc l'intérêt est égal à 1500 dirhams multiplié par 100 divisé par le taux. Le taux c'est 2,5. Donc on va faire d'abord les calculs. Donc on dire au calcul par la calculatrice, c'est mieux. Donc dire au calculatrice, c'est mieux. Donc je vais dire les erreurs. Donc on a 1500 multiplié par 100 divisé par 2,5. Donc عطينا 60,000 درهم. هنايا فاش نكونوا كنديروا لي كالكول الا لقينا الكابيتال شي عدد مثلا بحال هكا او لا مثلا لقيناه صغر من هنا خصنا نعرفوا بان لي كالكول ما عندناش مريق لان الكابيتال ديما هو كيكون كبير ولانتيغي كتكون صغيره ولوطو كيكون اصغر كيكون واحد القيمه صغيره محصوره بين 0 و 10. Donc Aya affirme que si ce capital avait été placé à 5%, au bout d'un an, il y aura apporté 3000 dirhams. Donc, هنايا كتقول Aya إلا صبحت السعر ديال الفائدة تدوبل، واش الفائدة غادي تدوبل؟ دونك هذا هو السؤال، واش إلا ضاعفنا لو طو غادي تضاعف؟ بيان سور. دونك سي فغي. دونك علاش؟ لأن عندنا لو كاب لانتيغي هي 1500 اون فا ملتيبليي هاد مادام ضربنا هذا في جوج حتى هذا نضربوه في جوج وغتعطينا 3000 درهم. كيمكن نزيدو نتأكدو أكثر. غادي نعاودو نحسبو نديرو نوتر كالكول. غادي ناخدو لو كابيتال. دابا حنا علاش كنقلبوها دابا على لانتيغي. دونك لانتيغي غادي نحتفظوا بلو كابيتال لان لو كابيتال كيبقى ثابت 6000 درهم اولا 60000 درهم ملتيبليي بار لو طو اللي ولا 5 ديفيزي بار 100. لان مادام لو طو كان عندنا 2.5 اصبح
5%. دونك نشوف واش غنلقاو 3000 درهم. دونك هنايا غادي تمشي هادي مع هادي، دونك 5 fois 6 est égal à 30 ونزيدو دو زيرو. دونك فوالا، دونك حنا طبقناها دو ميثود، بجوج طرق صدقنا حصلنا على لو ميم ريزولت. دونك ضاعفنا الفائده. اذا دابا من الان فصاعدنا الا ضاعفنا لانتيغي كتضاعف الفائده، والا نقصنا من لانتيغي على قسمناه على جوج كذلك كينقص. دونك لانتيغي عنده علاقه مع لوطو، حيت لو كابيتال اي كونستونت، سي اون كونستونت يعني ثابت، كابيتال الراس مال ثابت. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 6. ان كابيتال دو 42600 درهم بلاسي au taux de 3%. دونك هنايا هذا لو كابيتال وهذا لو طو. دائما خصنا نشوف شنو عندنا لو كابيتال وعندنا لو طو. a rapporté le même intérêt annuel qu'un autre capital de 25 600. Donc هنا calcule l'intérêt annuel, le taux en pourcentage avec lequel est placé l'autre capital. Donc هنايا خصنا نفهمو ليكزيرسيس. عندنا الكابيتال الاول وعندنا الكابيتال الثاني. الكابيتال الاول هو 42600، الكابيتال الثاني 25600 درهم. هذا بالنسبه للكابيتال. هذا عندنا لي كابيتال، لي كابيتو عندنا بجوج. لوطو بالنسبه للوطو، بالنسبه للكابيتال الاول لوطو نتاعو شحال؟ لوطو نسميوه لوطو 1 3%. بينما بالنسبه للكابيتال الثاني ما عارفينش لوطو. بالنسبه للانتيغي نتاع الكابيتال الاول ما عندناش، والانتيغي نتاع الكابيتال الجوج ما عندناش، ولكن هادو ils sont égaux. دابا كيفاش حنا غادي نخدموا على التمرين؟ تو دابور غادي نحسبوها، غادي يسولونا هنا كالكول لانتيغي انويل. علاش ما قالوا لناش ما حددوش الكابيتال، قالوا لنا لا كيسيون لانتيغي انويل؟ علاش؟ لان دي الديبي قالوا لنا ils sont égaux لو ميم انتيغي. يعني هاد الكابيتال واحد والكابيتال جوج، هاد جوج رؤوس اموال كيجيبوا نفس لانتيغي. شنو اللي كيتشونجا؟ اللي كيتشونجا هو لوطو. دابا لوطو هو اللي دابا شنو خصنا نحسبو؟ تو دابور نحسبو لانتيغي نتاع الكابيتال الاول بلوطو الاول، وغادي يكون بحالو بحال لانتيغي نتاع الكابيتال الثاني، ومن بعد عاد نلقاو لوطو نيميرو 2. دونك هذه هي لا ديمارش المنهجيه اللي غنخرجوا بها هاد ليكزيرسيس. دونك دابا تو دابور شنو خصنا نحسب؟ لانتيغي 1. دونك لانتيغي 1 نتاع الكابيتال 1 شنو كيساوي؟ لانتيغي كيساوي الكابيتال 1 في لوطو 1 ديفيزي بار 100. غادي نديرو تطبيق عددي. عندنا الكابيتال واحد سي 42600 درهم ملتي بار 3 ديفيزي بار 100 ونشوفو لو ريزولت. دونك هنا الا ديفيزينا هاد 100 غادي تمشي مع هاد 2 زيرو، يعني غادي نديرو 426 فوا 3. 426 فوا 3 دونك 1200. دونك 1278 درهم. دونك هذا هو لو كاب. هذه هي لانتيغي نتاع لو بروميي كابيتال اي لي دوزيام. علاش؟ لان ils sont égaux. في المعطيات قالوا لنا بحال. دونك 1278 درهم. دابا لا كيسيون اللي بقات لينا كيفاش نحددوا لوطو نيميرو 2. دونك لوطو نيميرو 2، دونك لوطو اون بورسونتاج افيك لوكيل اي بلاسي لو كابيتال الثاني. دونك هنا شنو غادي نستعملوا العلاقه حنايا بصدد الحساب نتاعاش. هنايا كنا حسبنا لانتيغي، دابا لوطو، اذا غادي نجيبوا العلاقه اللي كتحسب لوطو.
العلاقة اللي كتحسب لو طو هي l'intérêt fois 100 sur capital. Donc le taux numéro 2 est égal à quoi? Est égal à l'intérêt numéro 2 ou la numéro 1. هنا نقدروا نحيدوا 1 et 2 علاش لأن ils sont égaux. I c'est la même chose que I. نقدر نحذفوها كاع I ونديروا I علاش لأن بحال بحال. I multiplié par 100 ولكن الكابيتال لا. الكابيتال خصنا الكابيتال رقم جوج هذا لأن الكابيتال هذا لو طون تاعو اللي كنقلبوا عليه. أما لي زانتيغي ils sont les mêmes. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك عندنا تي 2 كتساوي لانتيغي هو ديجا حسبناه سي 1278 multiplié par 100 divisé par le capital 2 اللي هو 25600 درهم. دونك نشوفو لو طو نيميرو 2 à quoi c'est égal. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نشوفو هادشي شنو غادي يعطينا. غادي نمشيو لي زيرو دائما كنحذفو لي زيرو باش يبقى لنا غير واحد لوبيراسيون. دونك عندنا 1200 دونك 1278 divisé par 256 200 فوالا. دونك كيعطينا واحد لو نومبر كي ني با اون فيرغول. دونك تقريبا 5% تقريبا. دونك جو في فيريفيي واش انا اللي دونك 1278 divisé par 256. Voilà, donc كيعطينا 4,99%. Donc voilà tout ce qui concerne la leçon, la séance. Donc la prochaine fois, on va voir la page suivante concernant le capital, le taux et l'intérêt. La réussite des mathématiques de la 6e année primaire.